ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما منذرا آباءهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وعاشي الرحمن وبالغيب فبشرهم بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموت ونكتب ما قدموا وآثارهم كل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثالا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون وإذ أرسلنا إليه اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إن إليكم مرسلون ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما منذرا آباءهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وعاشي الرحمن وبالغيب فبشرهم بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموت ونكتب ما قدموا وآثارهم كل شيء أحصيناه
في إمام مبين واضرب لهم مثالا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون وإذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما منذرا آباءهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فأهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن وبالغيب فبشرهم بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموت ونكتب ما قدموا وآثارهم كل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثالا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون وإذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما منذرا آباءهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فأهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن وبالغيب فبشرهم بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموت ونكتب ما قدموا
وأثارهم كل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثالا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون وإذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.